بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا قدوس الله الشافي الله كافي. يا سلام يا مؤمن الله شافي الله كافي. يا مهيمن يا عزيز الله شافي الله كافي. يا جبار يا متكبر الله شافي الله كافي. يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مفيد يا ودود الله شافي الله كافي. يا بعيد يا قريب الله شافي الله كافي. يا حنان يا منان الله شافي الله كافي. يا كبير يا متكبر الله شافي الله كافي. يا قادر يا مقتدر الله شافي الله كافي. يا وكيل يا كفيل الله شافي الله كافي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. يا ملك يا قدوس الله الشافي الله كافي. يا سلام يا مؤمن الله شافي الله كافي. يا مهيمن يا عزيز الله شافي الله كافي. يا جبار يا متكبر الله شافي الله كافي. يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مفيد يا ودود الله شافي الله كافي. يا بعيد يا قريب الله شافي الله كافي. يا حنان يا منان الله شافي الله كافي. يا كبير يا متكبر الله شافي الله كافي. يا قادر يا مقتدر الله شافي الله كافي. يا وكيل يا كفيل الله شافي الله كافي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله
وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. يا ملك يا قدوس الله الشافي الله كافي. يا سلام يا مؤمن الله شافي الله كافي. يا مهيمن يا عزيز الله شافي الله كافي. يا جبار يا متكبر الله شافي الله كافي. يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مفيد يا ودود الله شافي الله كافي. يا بعيد يا قريب الله شافي الله كافي. يا حنان يا منان الله شافي الله كافي. يا كبير يا متكبر الله شافي الله كافي. يا قادر يا مقتدر الله شافي الله كافي. يا وكيل يا كفيل الله شافي الله كافي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت
الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين يا ملك يا قدوس الله الشافي الله كافي يا سلام يا مؤمن الله شافي الله كافي يا مهيمن يا عزيز الله شافي الله كافي يا جبار يا متكبر الله شافي الله كافي يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي يا مفيد يا ودود الله شافي الله كافي يا بعيد يا قريب الله شافي الله كافي يا حنان يا منان الله شافي الله كافي يا كبير يا متكبر الله شافي الله كافي يا قادر يا مقتدر الله شافي الله كافي يا وكيل يا كفيل الله شافي الله كافي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين يا ملك يا قدوس الله الشافي الله كافي يا سلام يا مؤمن الله شافي الله كافي يا مهيمن يا عزيز الله شافي الله كافي يا جبار يا متكبر الله شافي الله كافي يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي يا مصور يا مفيد الله شافي الله كافي يا مفيد يا ودود الله شافي الله كافي يا بعيد يا قريب الله شافي الله كافي يا حنان يا منان الله شافي الله كافي يا كبير يا متكبر الله شافي الله كافي يا قادر يا مقتدر الله شافي
الله كافي، يا وكيل يا كفيل الله شافي الله كافي، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين.